السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على ابو الخير، ابو مكة، ابو العرب، ابو اخلاق، ابو العروبة، ابو منا جنا كيفاش محمد صلاح. يا اللي كنتو هنايا، كنتو دايرين له ايشو، نتوما ديروا له statut في القنوات تاعكم، ايشو نتوما ديروا تصاويرو هنايا. اليوم راه دار تصريح، قال لهم سوف أشجع السنغال وأتمنى للسنغال باش تدي la Coupe d'Afrique من أجل صديقي سايدو ماني. السنغال بيتلعب مع تونس، السنغال بيتلعب مع تونس والجزائر qualifiée، وراك تحوس غادي تتلاقى مع الجزائر. السنغال تتلاقى مع الجزائر. حنا على بالنا الداخل في قلوبكم، على بالنا كنت تصيبوا الجزائر اليوم حشيه تخرج، بصح الجزائر غادي تركب لكم مرة على مرة ان شاء الله بربي. الجزائر غادي يصير لكم كيما بالشيخ محرز، الا ما جاب لك شي crise cardiaque غادي اللعابه راهم جايين من اوروبا باش تقارعوا الجزائر. راك تولي الفريق الوطني championnat زاتشي، مادام كاين زاتشي في ال championnat، ال championnat ما غاديش. انا قلتها لكم، قلت لكم راهي في واحد الحاجة تاع عام، قلت لكم يا ودي الا زاتشي قعد غادي تولوا تشوفوا 4 سنين من بعد تولي تقدر بالجو تقول لهم ياك خارج، يقول لك من البارادو، غير من البارادو. بارادو هي اللي تولي، خاطر حبس هذا الموضوع من بعد نهضروا عليه، خاطر حبس كاع les formos في les équipes، دا كلش هو مبلع عليهم كاع. يدعي بلي جا من اجل كرة القدم باش التطوير تاع كرة القدم، بصح هو مبلع كلش هذا الشادي هذا. حنا اليوم ردوا على هذا اللي الرجل المثالي تاع بالشيخ وتاع كويسي وتاع قناة الهداف، الرجل المثالي تاع قناة الهداف، ردوا عليه، نجموا نردوا عليه، ردوا عليهم. نتوما كاع العام نهار اللي جا محرز 2006 2016 بيدي احسن لعاب، جبتوها كاع موراه، لميتو كاع القش، واحد جبتوه من مصر، واحد جبتو اوبانيو، جبتو سايدو ماني، كاع جبتوهم لميتوهم باش ينافسوا. نتوما برك جبتوهم باش ينافسوا محرز، جبتوهم باش يطيحوا على محرز. من بعد وين عقل ماجر، هذا ماجر شا قال لهم؟ قال لهم normalement منا من l'Afrique، ما يجيبوش من برا ويعطوهم meilleur joueur d'Afrique كيما هكا قال لهم. راكم عاقلين عليهم، كاينين les vidéos، كاين ادلة، كاين كلش، ما عندكم وين تهربوا، كاين كلش، كلش كاين. غير اللي مريض من وذنيه، اللي ما مسكين، ما نقولوش مريض، اللي مريض من وذنيه، اللي ما يعقلش، اللي ما يسمعش برك. وما حنا كاع عاقلين على كلش. شفنا كيفاش بالشيخ صلاح صلاح صلاح، شفنا بكويسي دار لهم كيما هكا، قال لهم للامانة والروح الرياضية، قال لهم صلاح احسن من محرز. انا اليوم في المقابلة حنا ضد الروح الرياضية، خاطر علاه عندنا مهمة، عندنا مهمة. حنا ضد الروح الرياضية اللي راكم تهضروا عليها، اللي تعرفوها نتوما، حنا رانا ضدها. هذه الروح الرياضية رانا ضدها حنايا، خاطر كاين ناس راهم ضد الفريق الوطني الجزائري، وهما معروفين، معروفين هنا في الجزائر ومعروفين خارج الجزائر، اعداء الجزائر معروفين، كما واحد شادي الخارج هو جزائري، مسمي روحو جزائري، هو ماشي جزائري، هو جده راخر كسموه دوغول، جده دوغول. قال لهم الله يجعل ويكفر كالحمار، ما حشمان ما والو، قال الله يجعل الجزائر تخسرنا، ماشي باغي على فرنسا، قال لهم الجزائر الله يجعل تخسر مع نيجيريا، نزيدو نركبوا لكم فانيك السكر ان شاء الله بربي. ركبوا لكم القنطه هنايا، العبرة هنايا، نعبرو هنايا، لازم تخلصوا، لازم تخلصوا معانا. هاي غايظتكم فرنسا، الشعب اللي راه في فرنسا راه داير dérangement لفرنسا يا ودي الكلاب. فرنسا قرن و30 عام وهي هنايا مديرونجيا جدودنا، واليوم راهي غايظتكم فرنسا. خليهم يحتفلوا، خليهم يهرسوا ذاك الحديد تاع شونزيليزي هذاك تاعنا، هذاك تاع الجزائر، هذاك normalement الحديد ويهرسوه. الجزائر لو فما كم عارفين شنو يديروا، الجزائر لو فما كم عارفين شنو يديروا. فرنسا كبرت بالجزائر، فرنسا كانت كبيرة بالجزائر، باش ندخلكم مليح في راسكم. يحتفلوا يهرسوا معليش، معليش، قالت علاه نتوما راكم ضروك ضد. حنا انا نقول باللي الله يجعل الجزائريين يحتفلوا نور، بصح مين تشوفوكم نتوما ضد حنا نجو contre، حنا نجو contre، نجو contre هضرتكم كاع. روحوا سيبورتو محمد صلاح، نتوما ينفعكم محمد صلاح يسيبورتي في سايدو ماني صاحبه، خاطر نتوما ضد الجزائر. نتوما راكم دايرين تريكو تاع الجزائر، بصح نتوما اي انا هو 2014 هذا في coupe du monde. هيا لا وين راهي، هيا لا وين راهي. خاطر بزاف يقول لي انت عدو الفريق الوطني، روح تربح، روح خويا، لوح لوح لوح، تسمع بها تاع لوح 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 خويا، لوح لوح امي شيشة، لوح تسمع بها تاع امي شيشة، لوح امو شيشة، لوح. l'équipe nationale بسببها كنت غادي ندخل للحبس، الدفاع على هاد اللاعبين. ومن 2008 نهار اللي مصاروه ولاو يعايروا فينا، من 2008 وانا ننشط، ماشي غير اليوم. واللي جا اليوم فانيك مرحبا به، واللي جا العام اللي فات مرحبا به، واللي جا العام اللي فات مرحبا به. ماذا بينا نكثروا اليوتيوب، الناس تكثر في اليوتيوب في الاخر، ونعطوا الاراء تاعنا، ونديروا ضغوطات على الاتحادية، ونديروا ونشجعوا الفريق الوطني الجزائري. ماذا بيا عرفتوا كيفاش كيسموه ابو العرب وابو العروبة، ابو كلابه، ابو الشعر، ابو الحلاق. ما كان لا عروبة لا والو. حنا دروك بين نقولوا لكم حنا نمثلوا رواحنا برك، حنا نمثلوا ذا الاعلام، نمثلوا ذا الاعلام، نمثلوا ذا الاعلام برك. هيا نخرجوا للعيب دروك. هاي واللي راهم معنا نمثلوا شمال افريقيا. واحد يلعب نولوا فانيك نقلعوا. ايوا دروك صايك ما كان لا زعل لا لا لعب لا والو. هاي نمثلوا الجزائر، حنا الجزائر، تحية الجزائر برك. هذا ما كان، تحية الجزائر برك. هاي باغي تخرج هذا صلاح غير يجري، جابوه عدو الريفي وكاع العام. قلت لكم صلاح يعرف يصنع اللاعب، يعرف يصنع. صلاح راح ال coupe du monde، شراو له coupe du monde باش يروح. mais جا ذاك المجرم تاع السيسي، لازم كاين امور باش يروحوا ال coupe du monde، باش ديروها في ريسانكم مليح، باش تدخلوها هنايا تفلاشوها في ريسانكم. هذا مكان راح ال coupe du monde، السعودية ربحاتو، السعودية ربحاتو. وبالشيخ يا ودي ما نقولش بالشيخ، قناة هذاك بالشبيري دار لهم كيما هكا. صلاح يبقى احسن من محرز في ال championnat تاع انجليز. كويسي دار لهم هكا للامانة والروح الرياضية، صلاح احسن. دو وجوهكم وروحوا، دو بهدلتونا. نتوما رديتو على بالك، نتوما كي رديتو ليتو tellement تراخر، رديتو بلي الشعب الجزائري كاع يبغي صلاح. انا واحد من الناس، نتوما ما تمثلونيش. انا ذا صلاح ما يدخليش كاع في راسي، لاعب نفيق به. النهار الاول قلت لكم بلي صلاح يماركي من الكره الثانية. صلاح عمرو لا خدم كيما محرز البوت اللي ماركا dernier match joueur ملي هذاك ال cinq مازال لحد الان يحوسوا عليه، مازال ما صابوش. نتوما حنا محرز. انا واحد من الناس نتبع، انا سنة اشبيليا فانيك دخلت اشبيليا في راسي، كتبت programme تاع اشبيليا نولي نتفرجها. خاطر ادم الوناسه فيها. صحيح دخلتها تاك تاك. صحيح كندا، ديك l'équipe تاع كندا اللي فيها طايدر نتفرجها. هاي صلاح دير بونك، دير بونك وقعد تفرج فينا. روح الخرداقه ولا ما كيسموها، روح الخرداقه وقعد وتفرج في سيادك كيفاش غادي نربحو نيجيريا، ومليان اللي نلقاوها ندقوه ونجيبو la Coupe d'Afrique حنايا. تحيا الجزائر والمجد والخلود لشهدائنا الابرار. صحيتو.